السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل جديد من أوبو في الفئة السعرية المتوسطة العليا، وهو الأوبو رينو 11 برو 5G. اتكلمت في فيديو قبل كده عن الأوبو رينو 11 5G العادي، لو حابين تاخدوا فكرة اللينك في خانة الوصف. المهم إن شاء الله في الفيديو ده هنعرف كل شيء حرفيا عن الموبايل، هنعرف المواصفات والمميزات والعيوب، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للاوبو رينو 11 برو 5G، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات زجاجية سواء الظهر او الواجهة الامامية، اما الاطار الجانبي مصنوع من البلاستيك. وابعاد الموبايل: الطول 162.4 مللي، والعرض 74.1 مللي، والسمك 7.6 مللي، والوزن 181 جرام. التصميم رائع وشيك، والوزن والتخانة مناسبين جدا، مفهومش اي مشاكل. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G و 5G، ومش بيدعم تركيب كارت ميموري، وبيدعم بصمة الاصبع موجودة في الشاشة، وبيدعم خاصية التعرف على الوجه او بصمة الوجه. والموبايل بيدعم خاصية الاي ار بلاستر للتحكم في الاجهزة الكهربائية، وبيدعم خاصية NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. وللأسف الموبايل بيدعم صوت مونو عادي مش الستيريو، مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج أثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات أو في مشاهدة الفيديوهات. والموبايل بيدعم مستشعرات التسارع والتقارب والبوصلة والجيروسكوب، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، وتشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. أما نظام التشغيل أندرويد 14 مع واجهة كولور او اس 14، أحدث واجهة من أوبو. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الأوبو رينو 11 برو 5G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون بسعة 4600 ملي أمبير، وشاحن سريع بقوة 80 واط، ولكن الشاحن اللي بيجي مع الموبايل في العلبة بقوة 100 واط، ومنفذ الشحن تايب سي. والموبايل بيدعم الشحن العكسي، تقدر تستخدم الموبايل زي الباور بانك وتشحن بيه اي موبايل تاني. البطارية رغم انها بسعة 4600 ملي امبير، ولكن هتقدم اداء كويس مفهوش اي مشاكل في كل الاستخدامات طوال اليوم، وهيساعد في اداء البطارية الكويس. دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة ال 4 نانومتر. اما عن مساحة تخزين الرينو 11 برو 5G، الموبايل باصدارين: الاصدار الاول رام 12 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والاصدار الثاني رام 12 جيجا وذاكره تخزين 512 جيجا بايت. والموبايل مش بيدعم تركيب كارت ميموري. نيجي بقى لشاشه الموبايل، واللي بتكون قويه من نوع الاوليد، شاشه منحنيه على شكل الثقب بحجم 6.7 بوصه، بجوده الفول اتش دي بلس، بدقه 1080 بكسل في 2412 بكسل، مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعه الاستجابه للشاشه خاصة في الألعاب التقيلة أو في أي استخدام. وكثافة بكسلات 394 بكسل لكل بوصة. والشاشة بتدعم خاصية ال HDR 10 بلس، ومعدل السطوع 950 شمعة. والشاشة عليها طبقة حماية من نوع ال AGC DT Star 2. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع وقوي وسلس في كل الاستخدامات، سواء في الالعاب الخفيفه والالعاب التقيله اللي الرسومات بتاعتها بتكون عاليه زي لعبه بابجي او كول اوف ديوتي او فري فار او العاب البلاي ستيشن. الشاشه بتقدم اداء سريع. وكمان في الاستخدامات العاديه او التصفحات العاديه زي الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور او الحاجات اللي زي كده، الشاشه بتقدم اداء سريع برضه، والوانها متناسقه جدا. اما عن اداء الاوبو رينو 11 برو 5G، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا اصدقائي من شركه ميديا تك ديمنسي 8200 5G، ثماني النواه، دقه تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقه. اما المعالج الرسومي مالي جي 610، المعالج من اهم مميزات الموبايل، وهيقدم اداء رائع وسريع وقوي في كل الاستخدامات، سواء في الالعاب او الاستخدامات في الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور او في اي استخدام انت عايزه. المعالج قوي وسريع وسلس مفيهوش اي مشاكل، وكمان بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. نيجي بقى لكاميرات الاوبو رينو 11 برو 5G. واولا الكاميرا الامامية، واللي بتكون بدقة 32 ميجا بكسل، وبتدعم تصوير ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والالتقاط المتتابع ووضع اشارة الكف. وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K بدقة 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 اطار في الثانية. الكاميرا الامامية او كاميرا السيلفي هتقدم اداء رائع من حيث الجودة والالوان، هتاخد صورة رايقة وواضحة ما فيهاش اي مشاكل. وكمان بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، ودي حاجة روعة بكل تأكيد. اما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثلاثية مع فلاش ليد،
الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، وبتدعم المثبت البصري الالكتروني علشان الصوره ما تكونش مهزوزه اثناء التصوير. اما الكاميرا الثانيه بدقه 8 ميجا بكسل للتصوير الواسع الترا وايد بفتحه عدسه 2.2، والكاميرا الثالثه والاخيره بدقه 32 ميجا بكسل تيليفوتو لتصوير الزوم حتى 2 اكس بفتحة عدسة 2.0. وطبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتركيز التلقائي والتصوير الليلي والتصوير البطيء والمؤقت الذاتي ووضع إشارة الكف والالتقاط المتتابع. وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K بدقة 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 إطار في الثانية. الكاميرات الخلفية من أهم مميزات الموبايل وهتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان، ومن أهم مميزاتها بتدعم المثبت البصري الإلكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير، ودي حاجة محترمة جدا في كاميرات الأوبو رينو 11 برو 5G. أما عن ألوان الموبايل، اللون الأبيض والرمادي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. نيجي بقى لمحتويات علبة الأوبو رينو 11 برو 5G. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة، وموجود راس الشاحن بقوة 100 واط، وكابل USB تايب سي، وجراب لحماية الموبايل، ودبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال، وكتيب التعليمات او دليل البدء السريع وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة سماعات الهاند فري، وده اصبح امر عادي لكل الشركات. تعالوا بقى نعرف مع بعض العيوب والمميزات للاوبو رينو 11 برو 5G. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان مفيش اي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. هبدأ اولا بالعيوب. من عيوب الموبايل مش بيدعم سماعات السيريو، بيدعم سماعات مونو عادية، ولا بيدعم تركيب كارت ميموري، ولا بيدعم مدخل سماعات الاذن. ومن عيوب الموبايل غير مقاوم لرذاذ الماء والغبار. واخر عيب للموبايل بيجي بنفس مواصفات الاوبو رينو 10 برو 5G مع اختلاف التصميم والمعالج. المعالج هنا في الموبايل بيكون اقوى. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الاوبو رينو 11 برو 5G الوزن خفيف والتصميم شيك. ومن مميزات الموبايل الشحن سريع، هيشحن 45% في 10 دقايق بس. ومن المميزات المعالج قوي وسريع وسلس في كل الاستخدامات سواء في الالعاب او الاستخدامات العاديه، وكمان بيدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K. ومن مميزات الموبايل الشاشه بتقدم اداء رائع حرفيا في كل الاستخدامات سواء في الالعاب او الاستخدامات العاديه، لانها بكل بساطه من نوع الاوليد بجوده عاليه مع معدل تحديث 120 هرتز، فبالتالي هتاخد اداء طلقه في كل الاستخدامات. ومن مميزات الاوبو رينو 11 برو 5G الكاميرات سواء الاماميه او الخلفيه بتقدم اداء رائع من حيث الجوده والالوان، ومن اهم مميزاتها بتدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K، هتاخد صوره على الرايق. دي عيوب ومميزات الاوبو رينو 11 برو 5G. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، هي سعر الموبايل. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربيه، ولو انتوا حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. سعر الموبايل بالنسبه لنسخه الرام 12 جيجا وذاكره تخزين 512 جيجا بايت بحوالي 560 دولار امريكي، وبالمصري 22000 جنيه، وبالسعودي 2100 ريال، وبالاماراتي 2100 درهم. اما سعر الموبايل في الكويت 165 دينار، وفي المغرب 5940 درهم، وسعر الموبايل في الجزائر 116790 دينار، والسعر بالاردني 395 دينار، والسعر في فلسطين الحبيبه 2725 شيكل، وفي العراق 734175 دينار، واخيرا سعر الموبايل في ليبيا 3115 دينار. دي اسعار الموبايل بالدولار وفي بعض البلدان العربيه لنسخه الرام 12 جيجا وذاكره تخزين 512 جيجا بايت. حاجه مهمه جدا لازم تعرفوها يا اصدقائي الاعزاء، السعر قد يختلف بزياده او نقصان على حسب الدوله او على حسب الاسواق. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.